كيف الحال؟ نشكر الله على العال. نشكر الله يا أطفال نشكر الله على كل حال بنشكر الله. وكيف الحال؟ نشكر الله على العال. نشكر الله يا أطفال نشكر الله على كل حال بنشكر الله. عالصحة والقوة نشكر عالهمة والمروة نشكر عالصحة والقوة نشكر عالهمة والمروة نشكر عالأيام الحلوة بنشكر. لما بتحلى الغنوة بنشكر ربي دايما هو بنشكر. عالأيام الحلوة بنشكر لما بتحلى الغنوة بنشكر ربي دايما هو بنشكر. هو بنشكر هو بنشكر. وكيف الحال؟ نشكر الله على العال. نشكر الله يا أطفال نشكر الله على كل حال بنشكر الله. كيف الحال؟ نشكر الله على العال. نشكر الله يا أطفال نشكر الله على كل حال بنشكر الله. لما بنمرض احنا نصبر لما بنتعب احنا نصبر لما بنمرض احنا ولما بنتعب احنا نصبر لو ضاقت ايامنا بنصبر. لو نزلت دمعتنا بنصبر. للي هو خلقنا بنصبر. لو ضاقت أيامنا بنصبر. لو نزلت دمعتنا بنصبر. للي هو خلقنا بنصبر. لازم نصبر لازم نصبر. كيف الحال؟ نشكر الله على العال. نشكر الله يا أطفال نشكر الله على كل حال بنشكر الله. وكيف الحال؟ نشكر الله على العال. نشكر الله يا أطفال نشكر الله على كل حال بنشكر الله. على الأشياء الحلوة بنشكر دايما الله علينا بيرضى. على الأشياء الحلوة بنشكر دايما الله علينا بيرضى. وعلى المو حلوة احنا بنصبر برضه بيرضى علينا الله. لما بنشكر لما بنصبر. على مو حلوة احنا بنصبر برضه بيرضى علينا الله. لما بنشكر لما بنصبر. لما بنشكر لما بنصبر. كيف الحال؟ نشكر الله على العال. نشكر الله يا أطفال نشكر الله على كل حال بنشكر الله. كيف الحال؟ نشكر الله على العال. نشكر الله يا أطفال نشكر الله على كل حال بنشكر الله. ما شاء الله.